Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. So اليوم الفيديو هو عن إنه في Brawl Star، انا منزل لعبة Brawl Star، اللي ما عنده اياها هنا Brawl Star. قبل ما نبلش الفيديو حطولي sub وفعلوا الجرس تيوصلكم كل شي جديد. Okay، so هلا بدي منكم حفرجيكم. طب هلا ال brawler، برجع وحاعمل mission ات معكم. ال brawler ات تبعي، اول شي حاطين اللي شو عندي mission ات. عندي هو، عندي روزا، كارل، شالي، البريمو، نيتا، بروك، فرانك، بو، جاكي، جيسي، امز، سكويك، ريكو، مستر بي، بول، دارول، وتيك، وكولت، وباز، وبوكو، كوندراف، وهيدول كلهم، ستو، وماكس، وباني، ودينامايت، و 8 bit، و بايرن. Okay، هول brawlers. وهلا انا عندي mission ات، هحط حفرجيكم ال mission ات اللي عندي اياه هون. اول شي عندي ب Duo Showdown عندي win 8 battle، وهون عندي موت عالم، فحط Duo Showdown و كارل، وكارل عندي اقتل. Okay، هلا cousin ي يمكن بده يفوت معي. Sorry، عم شوف شغلة بس. انا ال group تبعي اسمه جالاكسي اسدو. So guys، هلا بدي فوت cousin ي جالاكسي، sorry اسدو. So هلا عم يفوت ب Brawl Star، حالعب دق لكن فيت. امبارح طلع لي brawler. امبارح طلع لي brawler، انا صار لي زمان كثير ما عم يطلع لي brawler. امبارح طلع لي جريس، وانا عندي جيل، وانا عندي جير، عندي جير بال iPad وجريف، بس بال iPad تبعي. بدي مشي نقتل عالم واربح. Okay، so oh my God guys، حموت. متت. هلا البريمو معي. Okay، بدي اقتلها انا. اوه، قتلته، قتلني هيدا. So هلا فيت cousin ي كمان عنده باز. يلا شوفني اصلا. ما بتعرف شوف. عنده باز وجريل. ايه انا جيت. في امات، في امات. Oh my God، oh my God، لا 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 لا، please، لا please، لا please، لا please، لا. جينا مع بعض. كيف عم شوفك؟ Cousin ي هلا عم يشوفني. يي ما تطلع، انا كنت عم شوف cousin ي. يا الله، يا ريت ما شفته. جاكي موتك. صح، ما قشعته، ما قشعت جاكي فقتلتني. هيدا جاكي ما همه مشي. يلا البريمو، يلا جيت غزة. اوف، خلص بريمو مات، صح؟ ايه. مات، خسرته. ماشي، عمل لي. جيت عندي mission. عنده mission. شو ال mission تبعك؟ Mission quest، اسمه quest هو مش mission. Deal. ايه. Guys، برجع لكم دقيقة. Okay، so هلا بلشنا. ان شاء الله نربح. مول. Okay. رجع عيدو. رجع عيدة. Okay، حارجع.